بسم الله الرحمن الرحيم الحمد على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا ربنا وتقبل دعاء ربنا واغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بسم
والضحى صدق الله.